سلام ونعمة، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب نكون كلنا بخير. النهارده ميعادنا مع الحلقة السادسة من كتاب زوجة حسب قلب الله لمارثا بيس. ربنا يدينا نعمة ونتبارك ونتعلم ونستفيد. ابقوا معنا. الفصل السادس بيتكلم عن فهم الزوجة، او اسمه كده فهم الزوجة لدورها. دورها ايه؟ هي فاهمة ايه؟ المفروض يكون ايه؟ هل في اخطاء ولا لا؟ ملحوظة الحاجات المكررة اللي ذكرت قبل كده في الجزء اللي بنتكلم فيه في كتب تانية موجودة عندنا على القناة في بلاي ليست تانية، ما بنكررهاش. ده كذا مرة، ركزوا. الفصل ممكن يبقى فيه حاجات كتير قوي اكتر من اللي انا بجيبها، بس بجيب لكم نقط معينة نكون بنسمعها لأول مرة. مفترض من حضراتكم انكم متابعين القناة وبتتفرجوا على بقية الفيديوهات. نبدأ الفصل السادس اللي اسمه فهم المرأة لدورها. والفصل بيبدأ بحتة السقوط، والكاتبة بتتأمل في حتة لرجلك يكون اشتياقك وهو يسود عليك. وبتفترض الكاتبة فرضية معينة، وسمعتها من أحد الوعاظ المعاصرين الفترة دي، يعني بيقول إن المعنى بتاع كلمة لرجلك يكون اشتياقك مش مقصود بيها إن هو يوحشك، يعني مشتاقة ليه، يعني في شوق في القلب. ولو إن ده اتجاه تفسيري، في بعض المفسرين أجمعوا إن مقصود بيه لرجلك يكون اشتياقك يعني هو الست مشتاقة لجوزها. ده وجهة نظر، عشان ابقى برضه بعرض قدامكم وجهة النظر التفسيرية عموما ووجهة النظر بتاعت الكاتبة. ابقى بديكم كل الطرق وانتوا سرشوا، وانت صلي بالآية وانت افهم، حاول تشوف ربنا هيقول لك بيها ايه، وسرش انت بقى ودور في مدارس تفسيرية معينة بالطريقة اللي تريحك. بس الكاتبة بتقول هنا ان لرجلك يكون اشتياقك مقصود بيها، لان بعديها وهو يسود عليكي ان انت مشتاقة للسيادة، وان ده احدى ثمار الخطية او احدى تبعات الخطية. ان احنا لما كست انا وقعت في الخطية، الادوار اتلخبطت، فانا مش بلعب دوري. انا المفروض دوري ايه؟ معينا نظيره، زيه نظيره، بس معينا. هدفي ان انا اساعده، وان انا اقف في ظهره، وان انا ادعمه، وان انا اقويه. بس النتيجه ان انا هنا ايه؟ هو يسود عليا، لان انا اللي مشتاق ان انا اللي اسود. فالاشتياق هنا معركه مين هيسود اكتر. فانا مش عارف اعمل، او انا مش عارفه اعمل دوري. وهو كمان ممكن بسبب الخطيه يخيب ويخسر مسؤوليته في ان هو يقود، فتكون النتيجه ان هي المفروض ما تقودش، وعايزه تقود لان هي الادوار مرتبكه، وهو المفروض يقود ومش عارف يقود لان هو مش في مكانه. تعالوا نمثلها بمثل. حضرتك راكب الاتوبيس ورايح الصبح عادي على شغلك، فجاه سواق الاتوبيس وقف، ركن ونزل وقف معاكم، عمل فيها راكب. هو سقط دوره، ما بيعملش دوره. هو ورديته مش هتخلص، والاتوبيس مش هيروح الجراج لوحده لان هو ما عملش دوره، وانت مش هتروح شغلك. وانت لو حبيت تلعب دوره انت مش هتعرف تسوق الاتوبيس، ولو بتعرف تسوق اتوبيسات فانت مش عارف خط السير. دي لخبطه، ده عك. ما كل واحد يعمل دوره. لو هو عمل دوره وشغله، انا هعمل دوري واروح شغلي، وكلنا نبقى كسبانين من الموضوع. انما اللخبطه دي بسبب السقوط، الادوار اتلخبطت. فلا المنقاده المفروض تنقاد ازاي، ولا القائد عارف يقود صح، ولا في مفهوم صح عن القياده ولا السلطه ولا الخضوع ولا السياده، والورق كله اتلخبط بسبب السقوط. الكاتبه بتتكلم في حته ان هما كانا عريانان ولا يخجلان قبل السقوط، وبتوضح حاجه. عريانان هنا ولا يخجلان دي مقصود بيها ان كان في انفتاح على اتنين، على الاخر. ادم مش مكسوف انه عريان قدام حواء، وحواء مش مكسوفه من ده قدام ادم. وعلى الله، وهم مش مكسوفين من الله ايضا. تبان في ايه؟ تبان في الاطفال. احنا متجوزين ومخلفين، وجربنا تمسك ابنك او بنتك تغير له، تيجي بعد كده بتحطه على السرير عشان تنشفه وتلبسه وحاجات كده، تلاقيه بيجري منك على السرير وهو من غير هدوم خالص، وبيضحك وبيلعب ومش مكسوف. ليه؟ لان هو ما عندوش مساحات مظلمه من الخزي او الادراك او العلم او الفهم ما عندوش الحاجات اللي عندنا احنا، اللي جات لنا احنا على كبر دي. فادم وحواء كانوا كده، كان نفس براءه الاطفال دي. طبعا دي مش يعني دي مش دعوه ان احنا لو تبنا وبقينا كويسين ما نلبسش هدومنا. افهموا صح، ما تودوناش في داهيه. كل الحكايه ان الخطيه ادت لمساحات مظلمه مع الاخر، ومساحات مظلمه مع الله، فبقوا بيتكسفوا من الله وبيتكسفوا من بعض. انما حاله البراءه اللي كانوا فيها الاول كان فيها مساحات من الانفتاح على الاخر وعلى الله. الكاتبه هنا بتتكلم على حته مهمه جدا، ومهم ان احنا نفهم المسمى الصح بتاعها. الزوجه المفروض تمجد زوجها. يعني ايه تمجد زوجها؟ انت ان شاء الله عايزني ايه بقى؟ اعمله اله؟ اقعد ابخر قدامه زي الاوثان؟ لا انت بتهزر. لا، ما هو ده بقى مفهوم التمجيد. تمجد هنا في طاعه، في اهتمام، في احترام. التمجيد ليس تأليه. انت ليكي دور. الكتاب المقدس بيفترض ان العلاقه اللي بين المسيح والكنيسه هي العلاقه اللي بين الزوج والزوجه. الزوج بيرمز فيها للمسيح، والزوجه بترمز فيها للكنيسه. فزي ما الكنيسه بتخضع للمسيح وبتسمع كلامه، حضرتك لازم تخضعي لزوجك وتسمعي كلامه وتطيعيه. وزي ما هو بيقدم لها حب لدرجه انه يموت عنها ويسفك من اجلها دمه، الزوج ينبغي عليه ان هو يموت من اجل مراته. الكلام ده بالايات.
ايها النساء اخضعن لرجالكم كما للرب، كما تخضع الكنيسه للمسيح كذلك النساء لرجالهن في كل شيء. هبقى حاطط جنبكم الشواهد تبصوا عليها، العلاقه دي مهمه. طيب هتيجي زوجه تقول لي طب انت كده سايب الموضوع عايم، يعني اخضعي لجوزك، يا ماشي، ما ادتنيش خطوط عريضه او ارشادات امشي عليها، اديني حاجات اعرف امشي عليها عشان لما اعمل كده ابقى انا كده انت حاطط لي خطوط عريضه اعرف من خلالها بخضع لجوزي، المسمى الصح. تعالوا نشوف. الكاتبه الصراحه حاطه حاجات كتير قوي كعلامات لخضوع الزوجه، فانا اختصرتها للحاجات اللي ممكن نلخصها في نقط ممكن هنقولها وهندي امثله صغيره عليها واحده واحده يعني. اقعدي مع جوزك كده مره في بدايه الاسبوع واساليه عن خطط الاسبوع الجاي. انت ناوي تعمل ايه؟ يعني الاسبوع الجاي ليك ترتيب معين حابب تعمله؟ مشاوير عايز تعملها؟ حاجات عايز نشتريها؟ غوطي اكتر بقى، خشي معاه. طب انت عايزني دوري يبقى ايه في الخطه دي؟ انت حابب ايه؟ طب ايه الطريقه اللي مختلفه اللي ممكن اتصرف بيها بحيث ان الدور ده يطلع احلى وافضل؟ صدقيني لو جوزك لقى عندك النيه انك تبقي منظمه وايجابيه وطموحه كده للتطوير والرغبه دي، هتبقي حاجه حلوه جدا. وبرضه خلوا بالكم، باكد للمره الالف، مش معنى اني بقول ان الزوجه تعمل كده ان هي دايما مش منظمه وهو اللي منظم، ساعات بيبقى العكس. بس الكتاب موجه زي ما اتفقنا للزوجه، فاحنا مفترضين ان الزوجه هي اللي عليها المسؤوليه كلها في التغيير، مش الزوج دلوقتي. مش معنى كده ان الزوج ملاك نازل من السما بجناحين ما بيعملش حاجه غلط، بس لو الزوج انسان طبيعي وكويس وشافك بتعملي الحاجات دي عشان تشتغل على نفسك وتطوري من نفسك، هيفرق معاه جدا. كوني منظمه بقدر الامكان في شغل البيت، حاجه في منتهى الجمال لو انت ست لما كل موارد بيتك وعارفه ايه اللي ناقصك وعارفه كل حاجه فين ومتابعه كل حاجه، شيء في منتهى الروعه. انت نفسك بتحسي بقيمتك ودورك ده لما حاجه تبقى مش لاقيينها وانت الوحيده اللي عارفه مكانها. انت ساعات بتشوفيها مسؤوليه واللي هو لازم انا اللي اعمل كل حاجه وانتوا مفيش حاجه تعملوها انتوا ابدا. امهاتنا كلهم حتى كانوا بيقولوا لنا كده. بس صدقيني ده دور قوي جدا ودور فعال جدا، مش اي حد يعرف يعمله الا واحده في امكانيات الزوجه او في امكانيات الام. فتخيلي كده لما تبقي شاطره عارفه خزين الاكل بتاعك، ايه اللي فاضل وايه اللي ناقص. ما ينفعش تتفاجئي وانت بتطبخي ان الرز خلص. طب ليه؟ ما كان في رز واخر شويه دول استعملتيهم. ليه لما خلصوا اخر مره وكنت عارفه ان الكيس بيخلص مثلا، ليه ما كتبتيش في ورقه ان ده ناقص وان دي نواقص وتقولي له عندنا ناقص كذا؟ ساعتها لو هو ما جابش الحاجه هو كده مقصر. او انت مثلا لو قدرتي وانت جايه تجيبي الحاجه دي يبقى انت كده حليتي المشكله، بدل ما احنا بنعمل الاكل نكتشف ان اخر شويه زيت استعملناهم من يومين ونسينا نجيب زيت، واخر شويه رز مش عارف ايه ده مفيش بصل هنطبخ ازاي؟ افكار ذكيه. لو انت مدبره بيتك صح الدنيا هتبقى متظبطه ومواعيد النوم متظبطه والوجبات متظبطه، عارفه انت بتخرجي ايه من الفريزر امتى يفك على ما تروحي فين وترجعي فتعمليه فينجز معاكي وقت، ما تضيعيش وقت في اي حاجه. بدل ما تقعدي كل يوم عشان تطبخي لازم تجيبي طماطم من السوق وتقطعيها وتستني ساعه جنبها على النار تتسبك، ليه ما نجيبش كميه مره واحده وتبقى علقه واحده، نسبك كميه ونحط مثلا في الفريزر ونطلع على الاستخدام. افكار معينه لو انت عملتيها في خزين بيتك وفي شغل بيتك وفي تنسيق بيتك. وعلى فكره الزوج لو الزوجه هتحط مخططات زي دي، الزوج عليه دور كبير جدا انه يساعدها فيها، لان حرام ان انا اطلب منها ان هي تعمل الحاجات دي كلها لوحدها، خصوصا لو هي كمان امراه عامله يعني ست بتشتغل، ده حرام. بس لو انت منظمه في النقطه دي بالذات، بيتك هيمشي بانسيابيه جدا في احتياجاته وفي الحاجات اللي بيتطلبها من غير اي مشاكل. وده هيبقى نقطه حلوه جدا في حقك قدام نفسك وقدام زوجك وقدام اهله وقدام اصدقائك وقدام الدنيا كلها. ادي جوزك اولويه. اتكلمنا في النقطه دي قبل كده في الكتاب اللي فات بتاع قصه الزواج لجون بيفير وليزا بيفير. ما ينفعش جوزك يترمي له فتافيت الاولويه بعد بابا وماما والبنت والولد والدروس واحتياجات البيت والتنظيف وغسل المواعين. ففي الاخر لو فضل شويه تركيز كده بواقي اهتمامك بتبقى انت بتسقطي اصلا وانت قاعده معاه، هو بيوصل له انطباع ان انت مدياله بواقي تركيزك واخر حاجه خالص وان انت مش مركزه ازاي تهتمي بيه او ازاي تركزي معاه، بيوصل له وبيجرحه ده. فحاولي تحسسيه ان هو مش في اخر لستة اهتماماتك. بكده تكون انتهت حلقتنا النهارده، اسيبكم في رعايه ربنا، اشوفكم على خير، سلام.